بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله تحت الطلب ديال بعض الصديقات ديالي طلبوا مني نحضر معكم ملوي اللي كيطلع ناجح 100%. ان شاء الله من بعد ما تتبعوا معايا الطريقه والمقادير غيجيكم ان شاء الله مزيان وناجح وما عمرو يخطاكم. عندي في المقادير هنا 2 زلايف ديال الفرص، وعندي زلافه ديال الفينو. نتوما على حسب الافراد ديال العائله ديالكم يقدر تنقصوا من هذه الكميه، يقدر تزيدوا. عندي هنا زيت، عندي هنا زبده دايبه، عندي هنا واحد نص زلافه ديال الفينو، عندي خماره حمراء، نص معلقه ديال الملحه، نص معلقه صغيره ديال الخماره، وسنيده على حسب الرغبه. اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. عندي هنا الخماره، هذا سر من اسرار الملوي. ندير الخماره هنا نخلطها مع الفينو. هذا الفينو هو باش غنبدا نحرش في الملوي ديالي. وعندي هنا ماء دافئ اللي غنعجن به. على بركه الله غندير. عندي هنا معلقه صغيره ديال الخميره، عندي هنا سنيده، عندي هنا معلقه صغيره ديال الملحه. بسم الله. عندي هنا ماء دافئ. انا الملوي ديالي ما كنخليش بزاف، راه كنعجنو يتعجن مزيان. من اسرار ديال الملوي انه على الاقل واحد 4 دقائق او 5 دقائق ديال الدليك، واللي عندها عجانه راه ممكن تعجنها بها ان شاء الله. نعجنو العجينه ديالي، وما تكونش العجينه ما تكونش قاصحه، ما تكونش مرخوفه. نخليوها نخليوها قاصحه شويه باش نتحكموا في الدلك ديالها. من بعد ما تكون دلكت ان شاء الله العجينه ديالي، نكون جمعتها شويه، نرجع لكم ان شاء الله. من بعد ما دلكت العجينه ديالي شدات ليا ديال شويه ديال الوقت، واحد 4 دقائق. اللي عندها العجانه ممكن تستعين بها في هذه العمليه. عجنتها مزيان، ضروري تدلك مزيان على بهذا الشكل. تعجنت مزيان كنغطيها بواحد بلاستيك غذائي بالماء. غسلت يديا وجدت فين غنكرس، وان شاء الله نرجع لكم نوريكم. من بعد ما استراحت لي العجينه ديالي، ماشي خليتها واحد المده، عاد غسلت يديا وجدت هذا ورجعت ليها. عندي هنا الزيت، عندي هنا واحد الصينيه اللي فين غنكرس. غنقطع الملويات ديالي. انا غنوريكم ان شاء الله 2 طرق. هادو درتهم هكا كويرات. الطريقه الثانيه غاديش نديرها كويره، غنديرها حليبلات بهذا الشكل. نتمنى لكم نتوما كديروا الحجم اللي يناسبكم، اللي تقدروا تحكموا فيه، ما كبار اما صغار. دائما المره الاولى انا كنخدم غير بالزيت. المره الثانيه هذه قال الفتنه الثانيه حليبلات. بعد ما كملت الكميه اللي عندنا ديال العجينه غندوزو للطريقه الثانيه. كاينه الصينيه
بسم الله. غنرجع الاولى سبقت بها الرجيله هي كنتفاع ماشي كنضربها. هانتوما كنسرح هنايا غير بالزيت اللي تسرحت ليا العجينه ديالي. كندير الزبده الكميه لا باس بها ديال الزبده. عندي هنا الفينو اللي خلط مع الخماره هكا. ندير الزبده ندير هكا ندير الفينو نسرحها بهذا الشكل. انا كنسرح انايا في هذه المرحله ديال الجميع ما كنزيرهاش ياك كنطلق هكا تكون شويه مرخوفه. انا كنجمع كنوصل لهاد القميتات كنحاول ندخلها هكا الجلد هكا كتكون. رجعنا الخويط ناخذ هذه الطريقه الثانيه. شفت الحليب لازم هكا نسرحها بالزيت. ضروري حنا كنخدموا هي هكا كنسرح شي هذا جبديت. كندير الفينو كندير الزبده كنشد الاشياء اللي بديت بها كندير هكا كنطوي كنكمل كندير الزبده كندير الفينو. ما كنزيرش على الطويات ديالي كنكمل. هادي انا عمدت ندير لكم جوج طرق. الطريقه اللي جاتكم سهله ومن الاحسن تعلموا ليهم بجوج. هذه الطريقه كيديروها الناس الاولين اللي علمونا من الاول. كندير الزيت ندير الزبده كنجمع نكمل. هي ديال المنوي ديالي كنجمعو بهذا الشكل. كنجي كنرد هاد الجوانب كنحشيهم هكا للداخل
نبدا الصينيه داك الصغيره. هاد العمليه ماشي غير كنضربوها وكنجمعوها، كنخليوها ترتاح، كنغطيوها بشي منديل ونرجعو نكمل معكم طريقه اخرى. عندي هنا اخر وحده نقلب الثاني. متنساوش هاد المراحل مهمين ديال مرحله فاش كنديروا الزيت، نديروا الزبده ونديروا الفينو. هاد المرحله ديال فاش كنطويو الملوي ما كنطويوش مزيان، غادي نسرحوا في الجبنه ديالي. نتوما فاش ديروه حاولوا ديروهم صغار، انا كيعجبني الملوي يجي كبير، داكشي علاش كنديرهم كبار شويه. ندير الفينو كنطوي شطويات مزيرين كيما الزيت الزبده. ندير الفينو نطوي طوي طوي طوي، كنجي حتى الاخر كنشد على العجينه كنحشيها في هاد الجوانب باش تجمع لنا العجينه ديالي. من بعد ما كملت الكميه كاع اللي عندي هنا كنكون خدامه وكنطوي فيها، كنجي لاول وحده درتها في الاول كندير شويه الزيت كنديرها كندخل تابعوا معايا بهاد الطريقه. كندخل هاد الحواشي هكا كنقلبها كندير ليها هكا حتى ناخذ اخرى. راه طرق بجوج كيعطيونا نفس النتيجه. نديرها بحال هكا كنحشي الجوانب كنقلبها. اكيد هاد الطريقه من بعد ما تكون العجينه طلقات. نعاود معكم واحده اخرى من الجوانب هكا. انا كندورها كنحشي كنقلب هكا كندير الزيت كنضغط عليها باش تدينا هاد الشكل الدائري. من بعد ما درت ليها هكا غندوز ان شاء الله لطريقه الطياب. كملت الكميه اللي عندي ديال العجينه، ها هي طلقات ليا بهاد الطريقه. ديما كنمشيو لاول وحده خدمناها، هذه اول وحده حيت هي اللي غتكون طلقات. هنايا ديك الزبده والزيت اللي شاطو ليا من الدكراس كنشدها كنقرص بها. هنا كنضرب ما قلت اول وحده بديت بها، هانتوما كيطلق وكيتمشى بسهوله. غير في جميع المراحل اللي خدمناها كنغطيوها بشي منديل. هنايا درت الماكله تسخن، ما كنرقوهش بزاف، ما كنخليوش غليظ بزاف، قد هكا في السمك ديالو. هاد الجوانب كنخدموهم مزيان حيت فاش كنديرو في الماكله كيعاود يتجمع. ندوزو الماكله. هنايا درت الماكله تسخن كنرشها بشويه الزبده والزيت كندير الملويه ديالي. نعاود نمشي لوحده اخرى بالماء. وصلت الوقت فين نقلبها. كيما كنستعمل الزبده والزيت. هنايا راه شدات ليا شويه من التحت
كنقلبها. ان شاء الله تبعوا كاع المراحل، تبعوا الفيديو كله، حيت كل مرحله كتكون اهم المرحله اللي بعدا. جميع المراحل ديال الملوي كيكونوا مهمين، هو واخا كيشد لينا شويه ديال الوقت، ولكن فاش كنطيبوه وكيجي بنين وزوين وطلع مزيان كنساو الكمامه اللي خدمنا. هنايا كنحرك الملويه ديالي بهذه الطريقه، هي كطيب وانا كنحرك. ان شاء الله غتبعوه وغديروه وغدعيو معايا ودعموا القناه ديالي باش ديما ان شاء الله الوصفات اللي كنعرف ما غاديش نبخل بهم عليكم ان شاء الله. انا كنطيب ها هو كما شفتوا بدا كيتنفخ. رائع كيجي هذا الملوي. هي الملويه ديالي كطيب الحمد لله، هي كما كتشوفوها تنفخ. بالنسبه للناس اللي كيبغيو واحد الملاحظه، بالنسبه للناس اللي كيبغيو الملوي يحتفظوا به في المجمد واحد المده، ما كنطيبوش حتى كيولي هكا، كنطيبوه نص طيبه وكنحيدوه وكنديروه في شي بلاستيك غذائي، ما كنجمعوش كله. مثلا حنا كنحتاجو 3 أو 2 كل 3 نديروه في شي بلاستيك غذائي ونديروه في الفريغو، وقت ما بغيناه كنجبدوه. هانتوما في هذه المرحله النهائيه باش يقرب يطيب كنديروا ليه بحال هكا باش يتحل لينا من الوسط. هكا كتكون الملويه ديالي طابت. غندوز الاخرى. تابعوا معايا عافاكم غير السمك ديالو ما يكونش غليظ، ما ديروش الملوي غليظ بحال هكا. وفي هذه المرحله ما كتوش مزال الزبده والزيت باش ما يجيش لينا مزيت. كنديرو المقله ديالي هكا، وضروري نحاولوا ما يجينا داير. هكا نرشو الزبده والزيت، ما كنكثروهاش باش ما يجيناش زيت. وهكا ان شاء الله غنكمل كاع الكميه اللي عندي ونرجع نوريكم كيفاش طلع الملوي ديالنا. الملوي ديالي من بعد ما طاب كيطلع بهذه الطريقه، كيجي ناجح ان شاء الله. حتى نتوما تجربوه ويجيكم مزيان. انا غنحل لكم وحده باش تشوفوه كي كيجي. نتوما يجي مورق وخفيف وما كيجيش مزيت. ان شاء الله تجربوه ويجيكم حتى نتوما ناجح ان شاء الله. وشكرا لكم والى اللقاء.